قال القيادي في التجمع اليمني للإصلاح بمحافظة مأرب الدكتور حسين المساي إن ذكرى تأسيس الإصلاح تذكر الجميع بالدفاع عن القضايا الوطنية والوقوف إلى جانب الشعب اليمني وقضاياه وتذكير مسيرة العلم والتنوير. الذكرى 30 لتأسيس التجمع اليمني للإصلاح تذكرنا بالدفاع عن القضايا الوطنية، تذكرنا هذا اليوم بالوقوف إلى جانب الشعب اليمني وقضاياه العادلة، تذكرنا بمواجهة الظلم والطغيان، تذكرنا بالمواقف الوطنية النبيلة، تذكرنا برجال العلم والمعرفة الذين ينشرون العلم والتنوير في ربوع الوطن، تذكرنا بقوافل الشهداء الأبرار الذين رحلوا إلى الله وهم يدافعون عن الكرامة، عن العرض، عن الدين، عن الأخلاق، عن المروءة، عن الرفعة، عن مكتسبات الوطن، يدافعون.